السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا فيديو جديد اليوم إن شاء الله ومعلومة جديدة وأستسمح على الغياب. كتعرفوا بأن هذا الجو كل شيء مريض، يعني هاد المنزله كضربنا وتعاودنا ضربنا وتعاودنا وكذلك الوليدات. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد السيرو بروسبون. بزاف البنات اللي خلاو ليا في الواتساب اللي هضروا لي على بغاو طريقه الاستعمال، فان شاء الله اليوم غادي نهضروا عليه بحكم بان هاد الوقيته راه اغلبيه الوليدات ولا الناس الكبار عندهم لاتو او لا عندهم السعال. يعني وهاد السيرو غادي ينفعهم بزاف وحتى الثمن ديالو راه رخيص. فاول حاجه هاد بروسبون هو واحد السيرو ديال لاتو او لا ديال السعال، هو مضاد ديال التشنجات. الناس اللي عندهم يعني لاتو عامره او لا الكحبه ديالهم عامره، الوليدات كذلك الصغار اللي عندهم يعني التنفس ديالهم ضيق وعندهم الكحبه وهذيك الحرقه اللي كتكون عندهم في الصدر، يمكن لهم ياخذوا هذا بروسبون. الثمن ديالو كيدير 30 درهم. بطبيعه الحال راه كاين فيه حتى الموديل الكبير، يعني كاين فيه حتى الفلاكون كبيره، ولكن بالنسبه لي انا غير هذا يعني الا كانت العائله كلها، اما بالنسبه للوليدات ياخذوا غير هذا البتي موديل من الاحسن لهم. كيدير 30 درهم. كيف ما قلت لكم فهو ميكوليتيك، يعني كيخوي كيخرج الكراشا او لا كينقي الصدر ديال الوليدات. هذا كيتعطى اونفون اي ادولت، ولكن انا كنركز بزاف على الوليدات لان فريمون كيتهلكوا في هذا البرد. كيولي عندهم مشاكل ديال التنفس، كيولي من غير هذا البرد يعني وهذا الجو اللي هو قاصح هاد الايام. فحتى اغلبيه الوليدات الصغار كيف ما كنشوف انا في لا فارماسي ملي كيجيو الامهات ديالهم فكيتشكاو من المشاكل ديال الترونسبور، لانهم هما كيكونوا سخان في الترونسبور وكيهبطوا للبرد، او لا كيكونوا في القسم ديالهم وكيعاودوا يطلعوا للترونسبور. الوليدات دائما مرض، دائما عندهم كولمو نازال، دائما نيفهم كيسيل، دائما السخانه كتطلع وكتهبط، دائما عندهم الكحبه في هاد لا بيريود كلها حتى لشهر. الوغ حتى الاخر ديال فيفري او لا مارس عاد شويه كيبدا يتقاد عندهم الجو وما كيبقاش عندهم هذاك المشكل ديال الصدر. فانا بالنسبه ليا، بالنسبه للسيدات اللي كيبغيو يخليو عندهم الادويه في الدار، بالنسبه للسيدات اللي بزاف خلاو ليا في لي كومونتير على بروسبون لا كوكليسيدال. فبروسبون يمكن لك تعطيه لوليدك او لبنيتك او لا بالنسبه لواحد كبير ياخذ فيه 3 المرات في النهار. فبالنسبه للونفون غادي ياخذ معلقه في الصباح ومعلقه في 12 ومعلقه في الليل من مورا الماكله بطبيعه الحال. وإلا كان عندك كوكليسيدال بغيتي تزيدي ليه واحد سيبو من الليل ماشي مشكل، غتعطيو على حسب البوا ديالو. بالنسبه للناس الكبار اللي غادي يستعملوا بروسبون فغادي ياخذوا واحد الكويير كبيره 3 المرات في النهار. الوغ هنا غادي نجيو نهضروا الا كانت عندنا مشكل ديال لا فيبر. الوغ الا كانت الكحبه كيف ما كنعرفوا الصدر عامر والنيف كيسيل والسخانه ما كتهبطش، فتما اكيد غادا تزيدي معاه واحد لونتيبيوتيك. الا ما كانت السخانه فالتريتمون ديال بروسبون وديال يعني ديال الكوكليسيدال فهو كافي بالنسبه للوليدات الصغار. فهنا بزاف السيدات كيهضروا لي على هاد بروسبون، بزاف البنات بنات ولا رجال عارفين بان بروسبون، ولكن المشكل نقول لكم البنات لانه هو فيه هذاك مستخلص ديال اللبلة بالجاف. ولكن المشكل اللي غادي نقول لكم وهو ملي انا كنبدا التريتمون فضروري خاصني ناخذ فيه واحد اون سيمين. غادا تاخدي بروسبون واحد النهار اولا واحد يومين غتقولي لي راه ما وافقنيش، ولكن بروسبون كيبغي واحد يعني كيبغيك تتبعيه واحد التريتمون ديال اون سيمين، واكيد غادا تشوفي النتيجه، واكيد غادي ما غيبقاش اصلا في الوليدات هذاك ليغيتاسيون اللي كيكون في الصدر، وما غتبقاش هذيك النهجه. حتى بالنسبه للدراري اللي كتكون عندهم الكحبه ديال النهجه فيمكن لهم يستعملوا حتى هاد بروسبون. البنات راه مخير. ف كيف ما قلت لكم الثمن ديالو كيدير 30 درهم. كيتخاد بالنسبه للاطفال، كيتخاد بالنسبه للناس الكبار، وكذلك حتى الرضع. فالرضع بالنسبه للنوريسون يعني اللي عنده قل من عام فحتى هو يمكن لينا نستعملوا ليه هاد بروسبون. غادي نعطيه واحد كويير يعني ما عمرش 2 مرات في النهار، كويير ما عمرش 2 مرات في النهار، وغادي نتبعوا ليه التريتمون ان شاء الله. بروسبون زوينه البنات تبعوا. والبنات اللي كيقول لي نهضر لكم على كوديتيوكس وعلى توبليكسيد فالبنات كل مره غنحط لكم شويه. وكنشكر البنات اللي هضروا معايا في الواتساب، شكرا لكم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو الجاي والسلام عليكم.